بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم راح نتكلم محاضرة الماتلاب بمختبر معالجة الصور الطبية أو معالجة الصور هو النويزنج أو التشويش اللي يصير الصورة. إن شاء الله الفيديو الآخر اللي راح أنزله هو يكون شلون نتخلص من التشويش اللي يصير بالصورة. فاليوم راح ناخذ نوعين من التشويش على الصورة الملونة والتشويش على الصورة العادية، وكل واحد نقدر نسوي بنوعيتين. يعني مثلا الصورة الأصلية ننطيها تشويش يكون مرقط، الصورة يعني تطلع مرقطة. نقدر نسوي النوع الثاني اللي هي تطلع بشكل حبيبات. فالكود اللي راح نسويه هو اللي راح نكتبه هسه، مثل ما تعلمنا بالمحاضرات السابقة إنه من نريد نستدعي صورة إلى الماتلاب نسمي الصورة أول شيء I تساوي لنا، ونقول له imget file وفارزة منقوطة، نضغط انتر. فالأفضل إنه إحنا نفتح نيو سكريبت، يكون عملنا أفضل على مود نقدر نعدل على الكود إذا غلطنا بيه. فهسه راح نجي نسمي الصورة، نقدر نسميها X، نقدر نسميها Y، نقدر نسميها Z، مثل ما تعلمنا إحنا بالمختبر وبقية على مود تكون كلها نفس الرموز. فنقول له I am يساوي لنا إمراد I، يعني لازم يقرأ لنا الصورة I، وأيضا نخلي فارزة منقوطة. هسه راح نجي نفتح الفيجر 1، فراح نقول فيجر 1، يعني الشكل الأول اللي نريده يطلع لنا. بالبداية راح نجي نسوي النويز على الصورة بالطريقتين اللي حكينا عنها، أما صورة مغوشة أو صورة طلعت تغويش مالتها بشكل حبيبات. فراح نسمي الصورة الأولى N1 تساوي لنا، أو نسميها X1 أو نسميها I1، أي رمز نريده نقدر نكتبه. فنقول له noise، وراح نخلي IM، احنا نريد نسوي noise IM للصورة هذه اللي قرأناها، وبعدها نخلي فارزة و quotation، ونكتب السبيكر. يعني هذا موجود هنا عندنا، مباشرة ننقله، هذا الأمر ننقله هنا، ونخلي فارزة، ونخلي معامل التشويش اللي يريده نخلي مثلا 0.06 أو 0.07 أو 0.08 إلى آخره. ونسد القوس. وهسه راح نجي نغير على معامل التشويش هذا ونشوف ايش راح يصير إذا غيرنا عليه. الصورة الثانية اللي يريدها تطلع بشكل حبيبات، فأيضا راح أكتب نفس الكود هذا، بس راح أغير به بعض التغييرات. هذا يصير M2، أيضا noise، وراح أغير هاي يصير set SA LT and يصير and PEPPER. وهذا ما راح نخلي له هنا معامل التشويش، يكون فقط quotation، وراح ننزل هنا يبقى R، لازم نكتبها مثل ما موجودة عندنا. هذا تعتبر كودات ثابتة في النويزز. راح هسه ننطي سب بلوت، الأمر سب بلوت على مود يظهر الصورة. سب بلوت، وراح ننطي 2 1 2 2 1، وراح
نقول له امشو، يعني يظهر لنا الصورة. امشو على مود يظهر لنا الصورة اللي نريد نظهرها بالبداية هي الاي ام، وبعدين نعطي التايتل اللي هي الأوريجينال، الصورة الطبيعية تايتل، ونعطي الصورة الطبيعية اللي راح تصير عندنا راح نسميها ار اي جي بهالشكل هذا، ونسد القوس ونخلي فارزة مضبوطة وننزل على السطر الثاني. راح نجي نقول له سب بلوت. هنا راح نغير بعض التغييرات، راح على مود يرسم لنا الصورة اللي سوينا عليها المعالجة اللي هي N1 والتايتل مالتها راح يكون RGB RGB بس with يعني هذا للتشويش اللي سويناه، يعني هذا مجرد عنوان الصورة أو نرمز لها بالرمز اللي نريده. الصورة اللي بعدها راح على مود نستخرج إنه كل صورة وشنو تأثير التشويش عليها، راح ننطي نفس الأمر هذا كنترول في، وراح نغير فقط موقع الصورة راح تصير 3، وهنا أيضا راح ننطيها نفس الإيعاز اللي راح يكون عندنا هنا، وراح يصير 4. هنا N1 راح يصير هو N2 على مود يقرانا N2 with salt paper. هذا الأمر راح نجيبه على مود نقول إنه رسمنا أو أظهرنا هاي الصورة. بالنسبة للحالة الثانية، هسه هذه إذا نستدعي أي صورة ملونة راح ينطينا النويز مالتها، بس بالبداية لازم نسوي لها سيف از، نسميها نويز SE2 بهالشكل هذا، ونعطيها اوكي سيف. صار سيف دوت ام، هذا معناته انه راح يشتغل، ونختار الصورة اللي نريدها. احدى الصور اللي موجودة اللي نريدها هي مثلا هذه الصورة، فظهرت لنا الصورة هنا هذا بشكل مشوش. اذا نغير هسه عامل التشويش مثلا على سبيل المثال نخليه 1، فراح تتغير عندنا الشكل الأول مثل ما نلاحظ، هذا زاد أو يقل حسب اللي موجود. 0 0 1. خلينا نشوف معامل التشويش اللي راح يكون عندنا. شوفوا ما ظهرت عليها لأن انطيناها تشويش كلش قليل. إذا انطيناها تشويش كبير مثلا انطيناها 5، فراح يكون هنا التشويش اللي راح يصير عندنا كلش كبير على الصورة. فاحنا راح نقول 0.5 مثلا بهالشكل هذا على مود يطلع لنا التشويش. هسه راح نجي على فيجر 2 اللي راح نريد نطلع من خلاله نحول من RGB إلى الجراي، يعني الصورة من ملونة إلى صورة عادية، وراح نسوي عليها تشويش. فننسخ هذا الكود نفسه، ننطي كنترول كوبي كنترول في، فقط الفيجر يصير هنا فيجر 2، ولازم نحول هذا فنسميه J يساوي لنا RGB اللي أخذناه RGB 2 يتحول إلى الجراي، راح يتحول إلى الجراي. فللصورة هي الصورة للآي ام، فحولناه للآي ام. الصور اللي راح نستخدمها هنا بداية كل آي ام راح نحط رمز بهالشكل هذا ام، وهذا بهالشكل،
وهاي راح تصير ال N3 راح تصير هنا راح تصير N3 وهنا راح تصير N4. وبالنسبة لل IM هنا راح تتحول إلى G بهالشكل هذا. وهنا ال 1 راح تصير 3 و 2 راح تصير 4 وهنا ال IM راح تكون G. وهاي تبقى نفسها ولكن ال RGB هي جراي. احنا استخدمنا الجراي بهذا الشكل مو ال RGB يعني مو صورة ملونة فكانت الجراي. هذا فقط العنوان وقلنا هذا العنوان نقدر نرمز له أي رمز. الآن إذا ما عندنا أي مشكلة هنا فلحد الآن احنا ما عندنا أي مشكلة. وإذا كانت أكو مشكلة راح يأشر لنا الماتلاب يقول لنا إنه احنا عندنا مشكلة بهذا المكان ونقدر نعالجه. فراح ننطيه ران ونختار الصورة نفسها. فالمفروض تطلع لنا صورة عادية وصورة ملونة بعد التشويش وقبل التشويش. هاي الصورة الأصلية واستخدمنا التشويش وهنا استخدمنا تظهر تشويش على شكل حبيبات. طبعا الصورة هاي نقدر نسوي لها سيف ونقدر نخرج بس صورة واحدة داخل هذا الشكل. الآن وصلنا إلى نهاية المحاضرة اللي تخص النويزز. وإن شاء الله على مود للاستفادة راح ننزل محاضرة أخرى اللي هي تنطينا معلومات إنه شلون نتخلص من النويز اللي بالصورة إذا كانت موجودة عندنا. وهذا يستخدموها أيضا بالأشعة إذا يريدون يستخدموها. وأغلب اللي يستخدموها أيضا الفلكيين على مود يوضحون الصور الفضائية اللي يلتقطوها مثلا من خلال التلسكوب أو من خلال أي كاميرا أخرى. إن شاء الله الآن وصلنا إلى نهاية محاضرة النويز أو عمل النويز على الصور داخل الماتلاب. نلتقيكم محاضرة أخرى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.